السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ كلشي لاباس؟ نتمنوا لكم الخير يا ربي. قول لي فين ما مشيتي، ما تفرقيش علينا. نتمنوا لكم الخير يا ربي، لينا وليكم، وليداتي، بنياتي، خواتاتي. انا دابا في هولندا عند بنتي، من هنايا تنطيب لكم ونوريكم شنو كاين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي لاباس؟ نتمنى لكم الخير يا بنياتي وليداتي. كل ما يهني اللي فيك ما يهنيك. اليوم غندير لبنتي وراجلها طاجين مغربي، وتسمعوا شوية الصوت ديال بنت بنتي. عندي هنايا اللحم ديال الغلم، نتوما اللي عندكم. عندي الجلبانه، عندي ديك العطريه ديال بحال لبنتي، ديك العطريه اللي مولفه تندير. عندي هنا البصله، جريوس البصله، وحده حمراء وحده بيضاء. عندي هنايا واحد شوية ديال الزيتون كبيت فيه الماء سخون طايب واحد شويه، عاد حيدته من الماء طايب. عرفتوا الزيتون كيكون عمرقد. غادي نشد هاد اللحم نحيدو من حدايا، وعذروني وسمحوا لي. غادي نشد هكا، سمحوا لي ما غاديش نبين لكم تنطيب في البوطه، لحقاش البوطه بعيدة عليا ومعايا ما عندهاش الكاميرا اللي تقرب ليا حدا البوطه، فيها شوية ما تبينش لكم مزيان. ندير لكم مع من هنايا. ها هو عندي طاجين، ها هو درتو هكا، درت فيه اللحم. غادي نشد هاد العطريه هذه اللي قلت لك فايتة انا فايته دايرة معكم في القناه، غادي نشدها وندير ليها بحال هكا ونقلي فيها هاد اللحم هذا، نقلي فيها انا هاد اللحم هذا. راه فيه كلشي، هادشي تيدير في المرقه. فيه هنايا هكا، وغنزيد نجيب لكم واحد شوية ديال الزيت. الزيت يا ربي، الزيت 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 الزيت. راه قلت لكم انا ديما تنسى، ما فراسكمش. يا زيت العود يا زيت ليسيور اللي عندكم موجود ديروه. انا غادي ندير دابا هاد الزيت هادي. قدامي تندير هنايا يا زيت العود يا زيت ليسيور. دابا غنمشي نقلي هاد الدجاج هذا يتحمى فوق البوطه ونرجع معاكم. اللحم يا ربي ماشي دجاج، ما ديرش عليا، نتوما عارفيني مقلوبة ومشقلبه. هاد الطويجين اللي درت معاكم ها هويا هكا فوق البوطه، ندير فوق منه هاد الزيتون، زويتنات، زويتون زيتون زويتنات بحال بحال. ها هويا سمعتوني درت لبنتي طاجين مغربي اليوم، شفتوه؟ ها هو. تنتمنى ان شاء الله يعجبكم. بعد ما يطيب نرجع معاكم ان شاء الله يا ربي. دابا الكوزينة ديال بنتي هي زيت العود، ليسيور، العطريه، حاطه حدا البوطه. الكوزينة ربي يخليكم ليا بنياتي، خواتاتي، وليداتي. ها رجعت لكم عاوتاني، رجعت لكم عاوتاني. بغيت ندير معكم هذاك الطاجين اللي درت معكم، غندير ليه واحد الشلاضه خفيفة معاه، خنديروها معاه ناكلوها معاه. عندي دابا هنايا الخس ديال الشلاضه، عندي هنايا l'avocat، عندي هنا التفاح، عندي هنايا الليمون، عندي هنايا بوعويده، عندي هنايا الرمان، عندي هنايا العصير ديال الليمون ولا اللي عندكم، عندي هنايا السكر، عندي السكر. غادي ندير هادشي هكا، غادي نشد انا هاد الصوفيره غندير فيها هاد l'avocat، ها هي جاية، غندير فيها هاد الليمون هاهويا. طوجين ولا مندرين ولا اللي عندكم. انا راه خلطت هاد الرمان. هاد التفاح هذا، هاد الخس هذا، والثوميه اللي عندكم ديروه، اللي ما عندكمش ما ديروش، بحال بحال، نقصوا بنقص زيدوا بنقص وغاديين واللي شحال نقص واش نزيدو. عندي هنايا السكر هويا على حساب، كاين اللي تيبغي السكر بزاف، كاين اللي لا، كاين اللي ولاو. انا غادي ندير ثلاث عواشق هنايا، معالق ثلاث المعالق هنايا ها هويا. وغندير هاد العصير، بغيتي تعصروا الثومه الليمون عصروه ها هويا. ندير هاد العصير هذا ديال الليدل. مشيتي كاين في ليدل ميركادونا، هنا ما عرفتش شنو كاين هنا. هنا كاين ليدل بعدا، كاين ميركادونا، لا كاين عندنا لهي هنا. ايوا نخلطو هادشي هكا، نخلطوه هكا كامل تيتناجم مع بعضياتو هكا. ها وهويا نخدموه في الكيسان هكا. نخدموه في الكيسان هادو نتوما باش ما بغيتو قدموهم في اللي عندكم، ديروه فيهم وليداتي بنياتي. ها همايا فروته راه زوينة العشاء. اللي تيدير الريجيم يا اللي ما تيدير الريجيم راه الفروته زوينة عاد العشاء. هاد dessert ما نديرش عليا كما قالت بنتي، الفروته على صغيون dessert. ها هويا بغيت نديرو الدانون ولكن الليل هذا بحال بنهار واه ديريه. ها هويا ديري هادشي. بنتي تنقول لها برك عليا، تقول لي لا ماما زيدها هو عاقه شايطها. نحطو في جبانيه كبيرة هذا اللي بقى، وديك الساعة اللي بغى يزيد يزيد. سمعتوني يا وليداتي؟ نحطو في واحد الجبانيه كبيرة فوق الطبلة، وديك الساعة اللي بغى يزيد شي حاجة يزيدها. ها هويا كنتمنى لكم هادشي يعجبكم ويليق بكم وديروا بحالو، يكون هادشي زوين وخفيف وظريف وانا خفيفة على قلوبكم. قول لي ثقيلة. ياك وليداتي ياك لقيتي ثقيلة بديتي خفيف ياك. هيا حمرتو واحد فيه كاع يقول لك قلتي لي. ها هما يا تنتمنى هادشي يعجبكم وديروا بحالو يعجبكم ويليق بكم. نتمنى لكم الصحة يا وليداتي يا بنياتي، نتمنى لكم داكشي اللي بغيتي الخير ان شاء الله يا ربي، وباش ما تمنيتو ان شاء الله في حياتكم. انا رجعت معاكم دابا، بنتي ما كانتش، دابا عاد منين جات جابت معاها، جات تقدات وراتني قالت لي هاد دانون ها هو يا ديريها ماما. ايوا شوية د الباستا من الفوق وزينت هاد الشيء. كنتمنى هاد الشيء يعجبكم ويليق بكم يا وليداتي بنياتي خواتاتي. الى اللقاء وجيم.